السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ريف جسر الشغول الغربي. نتحدث اليوم عن قرية الحنبوشية التابعة لناحية بدامة. تشتهر هذه القرية بزراعة الأشجار المثمرة مثل التفاح والخوخ والدراغ، وبالإضافة إلى الزيتون. تعداد سكانها ما يقارب 2000 نسمة، وتعود عراقتها إلى مئات السنين على زمن القائد البطل صلاح الدين الأيوبي الله يرحمه، وما زالوا متمسكين بأصولهم الكردية، ولكنهم يفقدون اللغة الكردية. ونذكر لكم بعض العوائل في هذه القرية مثل بيت اللري، بيت حمادو، وبيت العبدو، وغيرهم من العوائل الكثير، علما أن النظام المجرم ما زال يستهدف هذه القرية ويروع سكانها، والحمد لله ما زالوا صامدون بوجه هذا النظام المجرم. والسلام عليكم ورحمة الله، حياكم الله.